Do my thing. Oh yeah. يبيع يا عم رشيد c'est bon. انت على جابوك؟ جابوني. وانت على جابوك؟ بابا ما جاش، امي جاي في اثنين. شنو هي واحد جابوه والاخر جات امه؟ حلواشي مرة جايك يجيبوك يجيبوك ما يجيبوش امك. شو الخدمة هذيا؟ يفرق الحذبة من غادي. سامحوني زملاء. صحيح انت بيدك حذبة. صاحبي. صباح الخير ولاد. صباح الخير. يساوي يساوي. عمار خلي في يدك. حل لنا dossier 48 سيف. OK. باهي جاتنا معلومات على سيد اكبر trafiquant تاع شيكات في العالم، عايش في روسيا واسمه لوروس. حسب التحريات نتاعنا السيد هذا ما نعرفوا عليه حتى شيء، اللي نعرفوه انه يضرب الشيكات بالكدا، معناتها من اي بنكه ومن اي بلاد الشيك يخرج identique، surtout يقلد بالكدا تصحيحات، كان زور لك تصحيحتك انت بيدك تشك في روحك. هذم زوج شيكات، واحد authentique وواحد مضروب. كيفاش باش تطلع سي حمود هذا؟ يوم كيف كيف؟ هذوك ما تطلعهم كان appareil infrarouge ultra sophistiqué. وهذه الشعرة نتاعو بعثتها لنا روسيا. معناها روسيا ولا تبعث لنا في الشعر؟ يجيش لبالك. الشيك المزور هذا نلقاوه عند واحد يبيع les voitures de luxe، واحد متحايل شري من عنده كرهبه بقيمة 150 مليون بشيك مزور. هذا هذا ولا ما نعرف يا عم شيك واحد منهم حسيب. والسيد اللي شرى الكرهبه عندناش l'identité نتاعو. لا ما عندنا عليه حتى معلومة، à part اللي اسمه سي علاء، par contre هما l'adresse نتاع السيد اللي بيع له الكرهبه. بالك هو نمشيو للسيد اللي باع له الكرهبه تا هو يدلنا عليه. البسوا civil وهزوا كرهبه banalisée ومشيو. الله يبارك سي حمود. سيف هز الشعر هذه ال laboratoire عشوي. OK tout de suite. تخبى تخبى عم رشيد، فما واحدة ما نعرفهاش تعديت تخبى. اوه يا عمار يضرب فيك فاضي شغل انت. يقلقت عم رشيد نهار كامل نستناو ما فما شيء نمشيو. يا خويا يا عم يا خويا تو متاكد اللي هذه الدار؟ يا ودي هي بيدك. يا انا مصباح نستناو يا حاج ما خرج حد. صلي على النبي هذيك بيدها الدار. هذه الكرهبه اللي شراها من عند. هذه بيدها. مرسيدس ماجي الاخراني. وانا نستناو. استنى عم رشيد فما حركة على يدي اليسار حركة. هاي كيما قلت لكم انت اقعد هوني. فما واحد خرج من الدار. ما زوز بنات ولا زوز نساء. يا مظاهر فيهم يخدموا في الدار. يا دي ذا اللي جنان ولا عساس هذا اللي عنده مريول ملوخي هذا. هذاك هو. شكون الحالة اللي فيه؟ استنى استنى عم رشيد ترش بد. برا فهمت الداكزه يا عمار. شنية فهمت الداكزه شنية؟ حسب روحه ذرير هذا. اي ومن بعد؟ يتلف في الجرة، تبعوا شنو بعد؟ باهي خليه يتعدى ونتبعوه. اسمع عم رشيد اخزر من كرهبه لكرهبه قال الكرهبه عطاتو دينار. عمل فيها اعمل، يجي لبالك؟ منهم واحد مد له شيك، ماك تعرف المرسى هنا يا عم رشيد. فيها فلوس ها؟ شنو فيها؟ تحب تولي تطلب؟ لا لا. فما الدويره اللي خرج منها والكرهبه والدنيا معناها فما ناس. اي ما هو شيك يجيب شيك وماجي. عم رشيد توا باش نمشيو له. انا نمد له دينار وانت تهبط ونكرفتوا عليه. هاي ترى دينار. مازالوا ما سبوناش. يا دينار عم رشيد عاد كل مرة ما ديت انا. ويجرب. يا ودي سبونا لو 23. ويجرب. ايش اخوي ايش؟ يرحم والديك. اعطيه. خدات خدات. اقف اقف عليه. اقف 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 اقف. قوم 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 نعرفوك. قوم قوم. ترفيه ترفيه. كلم فيا ترفيه. صحيح تهيج. سكت. اكثر مليح صاحبي. ريتشارلز لعبها. باهية الطلبة عادة فيها برشا مسوار. باهية ما تخلف الذل. وانت من الناس اللي تعطي للذل الكارو. كل واحد خبزته كيفاش كتبت. شو كان ماكش تقول لنا شكون عطاك الشيك المضروب؟ انا شيك. بصير لك سي علاء. نحكي على الشيك المضروب اللي شريت به الكرهبة الجديدة وان شاء الله مبروك. صار هو طلع مضروب. اي طلع مضروب. هذا كان من حاجة أخرى. يا أخي عندك مشاريع أخرى؟ قمار. بوكير؟ لا. شنو مال؟ كومباوات. عركة حوم معناها؟ هذاك هو عركة حوم، ضربان خنيفري، اختارات. ناس تتضارب، ناس تميزي في الفلوس، وفي الاخر الرابح يهز الكل، واللي يهزها هما الصحاح. الحقيقة فيها برشا فلوس. مالا هزنا معاك. ما نجمش نهزكم معايا، البادرينو يقتلني. الشيك اللي شريت بيه الكرهبة على اساس باش نجيب له هو joueur، طولو طولين، عرضو عرضين، يضرب واحد يطيح زوز. تحصلت له. يا اخي ما عندي حد توا. تنبعثوا معاك joueur ملاطخي بقليب وصحيح complice، يضرب واحد يطيح زوز، والزملاء باش يميزيو. هيفا ابعث معاه joueur. انفض شعرك بالتباشير. خرجت باش عربوك اليوم. شنو يا معلم انت البنات يبعثوا لك تجوابات؟ سيف laboratoire بعث لك mail فيه l'analyse تاع الشعر. اي حاليته هاني نشوف فيه سي حمود. شوف عمل لي comparaison مع ال base ADN نتاعنا. OK tout de suite. D'accord الاولاد. عمار رشيد. Oui سي حمود. السيد اللي شرى الكرهبة الشاك ظهر مش نتاعو. مالا بتاع شكون؟ واحد ينظم في des combats clando، عركة حوم في ال noir، ولاد يجيو يتعاركوا في بعضهم ويجيو ناس يتفرجوا ويمزيو عليهم برشا فلوس. شو معناه هذا؟ تي كيما Fight Club تاع براد بيت، والله ك Fight Club نحسه كانه يحكي عليا انا، surtout كبراد بيت والله نحسه شبه لي. Bon انا ارجل منه شوية quand même. باهي مادامك ارجل منه باش نحطك infiltré في وسط الجماعة هذوم. شنو معناها infiltré؟ معناها نعس عليهم؟ لا باش تمشي تتعارك معاهم ضربوني كيما براد بيت بالضبط هكاك. شنو؟ ايوا عم رشيد باش يمشي معاك ال manager نتاعك باش يميز عليك برشا فلوس، فماشي الراجل الاخر يمد en contrepartie chèque واحنا نشدوه بالكمشه. انا نتعارك مع الهموم هذوكما؟ يا عمار هيا استنى سي حموده، انا مريض راني ومضروب بكرتوشه. انا كرتوشه؟ وقتاش هذا؟ عملناهم في الحلقة 18 12. وسي حموده فما حاجة ما حبيش نحكيها لكم باش ما نفجعكمش، انا عمناول حفظت على قنبلة ترشقت الكل، عدت لميت جيت نخدم، نحب بلادي انا. يا سي حموده مريض باعصابي راني. عمار سي رشيد لحظة نحكي معك، سي حموده نحكي مع ال manager نتاعي. عم رشيد انا مازلت كي عرست راني، خمم في سلمى. عم رشيد نروح لها كي العسيده. سي حموده كما ترشمانه تنجمش تبعث حد اخر، ماك تعرف عمار توا ظروفه الاجتماعية ماك تعرف. نجم تمشي انت؟ عمار طبقتش التعليمات. هيا باهي راني ماشي، اما راني نقول لك سي حموده راني معصاب. Bonne chance عمار. عمار رد بالك تغلط انا وراك راه. سيف وين وصلت في ال comparaison؟ لقينا حتى correspondance يا حموده في ال base de données نتاعنا. شبيك سيف؟ لاباس؟ لا شيء. باهي زيد اخدم، attends نشوفوا بعض، d'accord؟ كان فما حاجة تنقول لك. اسمع كل الدبك نتاعك يميزي برشا فلوس. واضح باش هكاك يخرج لنا الشيكين نتاعو. واضح بدرينو. توا هاك صاحب كلمة ما قصرتش وجيت. شكون اللي معاك؟ شريك جديد نقدم لك. شكون هذا؟ الغول؟ هذا الغول. هذا هذا الغول؟ ما شكون باش نعرفكم انا؟ ما تغركش المظاهر بادرينا. لا مظاهر قطوس كما هذا ما خرجش عليه حتى 5000 دولار. شنو هي قطوس؟ شنو هي توا النوازل اللي جايبني لها؟ شنو 5000 دولار؟ لا ما ثماش حتى شيء. هاي ايش لهنا ايش؟ 100000 دولار على القطوس هذا؟ هاي مالا 150000 دولار. 200000 دولار. 400000 دولار. بونكو مشيت معاك. ومعاهم الكريبه هذه édition limitée. هذه يلزمها شيك هذه. هيفا عيط لي سكرفاس. رايد روحك تنفس مليح. عاود عاود. ينرفز فيك يزي، ينرفز فيك راهو عمار. كيفاش يا ولدي؟ نفس نفس. عمار تكشنا كي ها؟ عمار. تخافش عم رشيد، عندك رجال. ما خافش يا ولدي، normal عم رشيد. يا عمار جابوا لك فيل. يا ولدي راني بقلبي عم رشيد. انا قلب شو بيغزر لي؟ عمار ça va؟ ça va. اش عملت في ال combat البارح؟ فتقته من بعضه. رسمي؟ يا ودي نلعب معاك متراني انا قاري في امريكا. في بالك جابوا لي واحد جهامه من الاول، العباد الكل خافوا منه وانا فهمته منفوخ في الزايد. تعرف شنو هو concentre ليس concentré concentré ونجبد له. شو ما استناهاش هو خاطر حقرني راني ضعيف. طف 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 باف نعطيه كرذونه هبط. ومن بعد وخرت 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 ونهبط عليه بمرفق باف جبته قطع عليه النفس جملة واحدة. وبعد نوخر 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 نعطيه بركبه هنا ساعة عاود طاح عاود غزرته ضربتين في راسه. خدمت له عاد هذيك ما يعرفوهاش هما chicken wings. حطيته دماغ تفرش. بعد قعدت نعيط انا، الناس كل هربت، الناس كل هربت، ما قعدت حد. ولا عمار برجليه مش normal. بارك الله عليك. حسيله وحدك يا عمار يا فحل. سيف ايش كان يحكي لك سي فاينة؟ لا كان يحكي لي على ال combat البارح كيفاش فشخ الراجل، كيفاش فتقوا من بعضه. والله لا يحضرك محاضر سو يا ملكس يا عمار، ودخلوا له واحد ايش باش يقول لك يا خويا؟ كينغ كونغ ريتو كينغ كونغ هكاك. عمار ذر تقولش عليه فرتشينو قدامه. يعمل هكا يا خويا ويتجبد معاه بالاولى. تعرف عمار طار هكا لو كان ما لقفتوش انا. عم رشيد ما ترجع علي، رجع علي، ما رجعتش بتاعك. ويكمل عليه بسرفات، وبعد يعطيه بمشتى، ومن بعد في الاخر يا سيف يا خويا ويهبط عليه بمحبس. عمار كلاوي مش تعرف كلاوي يا عمار. عمار تفرش تفريك اللوطه. انا شكون انا؟ عم رشيد. هاي تنجم توصل هاي برا. يا ولدي فشل هذاك تو عمار، لو كان ما خلتوش التعزيزات عمار ما تلقاهش هوني اليوم. اخذ غادي حاكم، اخذ غادي، اخذ يديكم على روسكم الناس الكل. هيا وفات المسرحية يا سيدي، اخذ. هيا سي الكاب وانت اخرج يا برقاوي، شد الكاب وخرجوا معاك، شد يديكم على روسكم. صرصوت الناس الكل. هيا يا حفناوي شد لي الباب غادي يا حفناوي، اخرج. هيا هيا اخرج اخرج هيا امشي اسكت. وينو كان يحب يعاركني؟ وين وين وين؟ campione campione وربي ورضيت الوالدين. سايق الرجب غكاهو جاب الروح. في بالك قدام التهمة عندك موجهة ليك؟ واكبر تهمة استعمال وتوزيع الشيكات المضروبة. شكون يجيب لك في الشيكات المضروبة؟ Bon مادام انت ساكت مادام التهم تزيد. لعب الميسرة، القمار، بيع الخمر خلسة، تبول في الطريق العام. التبول في الطريق العام قل لي زاد ما عملتهاش. واخطر تهمة اللي عملتها انت توا، نظرة حادة للعون أمن أثناء أداء وظيفته. مهامه يا رجب. شكونو؟ وين نلقاوه؟ نزيدو زيدو، إذا فيه ما يحبش يتكلم. التحريض على الاعتصامات، إشعال العجلات المطاطية في الطريق العام. نزيدو يزير رجب، هذوما déjà وحدهم باش يعملوا لك 530 سنة حبس. 530 سنة؟ تخرج من هنا ديناصور. حقيقة شفته مرة برك. نجم تعطينا وصافه، سيسمو؟ اسمه le Russe. روس؟ لا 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 le Russe، le Russe هو اللي اتصل بيا ويتلاقاو مع جماعتي. ما شفته مرة واحدة. وين يتلاقى مع جماعتك؟ يتلاقاو في حي النرجس. هي ما حي النرجس ياسر كبير. وين بالضبط؟ صدقني والله ما نعرف. السيد هذايا le Russe تعرف اوصافه؟ Bon. كيما تعرفوا صافو مالا بابا خويا ماكش خارج من هوني نمتصفولي بالكدا، هاني باش نبعث لك شكون يعمل portrait robot. شنو هو ال Robocop هذا؟ يصوروا معناها capito. افرح بيا جاب. كان يحكي لي كيفاش شد الراجل فتقوا من بعضه. يعني فتقوا من بعضه. يهودي مشى معاه في الاخر محبس. رشيد برا شوف شوكة عمل في ال portrait robot. اقعد عم عطاني شي الوان. باهي. ما حتى مشكل. رشيد يظهر لي لازمكم ترجعوا تترناو الناس الكل راهو. ايه لا غالب. بعد الطبيخه اللي كلا عمار. مش عارفين يفوت الراس. اي هكاكا راه وريني. لا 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 مش كاك. زيد غير. اخشن اجود. اخشن لا اخشن شوي. شلاغم ليش؟ لا شلاغم ولحيه، اما مش كي لحيتك اقل من لحيتك. يظهر لي عنده بني. عنده بني؟ اي هو شبه مريق. شكون جا قبل noir et blanc ولا عم رشيد؟ جاو مع بعضهم. انا كنت شاكك فيه راديو، عرفتهم اللي باللمبوبه هذوكم هم، ويجبد على مالطا. يعطيك الصحة عم فرجاني، هاك تعرفوا مليح. خادمين مع بعضنا من قبل. انت ما نعرفش وين ريتك. يمكن. bon عم فرجاني ني جاي. لحظة. سيف هال portrait robot. اي شفتو سي عمود، انا بعثتولك. تصور يهزنا ال piste هذايا؟ ما نتصورش، c'est un peu monsieur tout le monde، نجم يهزنا ال fausse piste. يا عم رشيد يا رجب يا عمار c'est bon لقيناه le Russe، قال لك تو موجود في حي نرجس وعندي l'adresse exacte. Très bien, descends tout de suite. امشي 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 امشي. سيف هاي جماعنا سيف هاي. ليه c'est bon نجم. شنيا c'est bon؟ مش حياتك الكل تحب تمشي معانا؟ هاي سي حمود. بسم الله العظيم. يا اخي شكون هذا؟ هذايا سفيان التومي، خو سيف التومي، توأم. انت في بالك عمارة؟ في بالي بكل شيء سيف. في بالي حتى بالبورتري نتاعو هذايا اللي انت قطعته وخبيته وحطيت لنا بورتري اخر، و les tests ADN اللي انت زيفتهم انا رجعت لهم وربطت الخيوط. اما خيوط عمار؟ أنا خيوط مخي بدأت تدخل بعضها، ماني فاهم حتى شيء. تعرفوا الكلكم اليوم يا روسي، بابا كان سكاجي، كان ديما يضرب فيها لين وصلوا للطلاق. عمرنا 8 سنين خيرونا، قالوا لي يا تقعد هوني مع أبوك يا تطلع لروسيا مع أمك. خويا سفيان متعلق ياسر بأمي، مشى معها لروسيا. وأنا أنت ماكش عبد، أنت اخترت بوك اللي يضرب فيك، اللي حرق لي وجهي، بيت فينا في الشوارع يا عز البرد. اخترت شكون انت؟ ما اخترتش خوك سيف. عمر رشيد سيف. سيف سفيان زوز اخوة، double impact. تمشي عم رشيد، تمشي عم رشيد. Schizophrène. It's the GURU once again, setting it off, letting it off my chest, plus betting it all. Record sales, awards, accolades, I'm getting it all. Mad chips right above my grip, I'm letting them fall. Who said the G.O.D. wasn't coming to do his thing? Who said the industry wasn't gonna bow to this king? I paid dues, stayed true, so I made it through. If you handle your B.I. fly guy, you can make it too. Your potential is infinite. Be wise, visualize, witness it. Why waste your time focusing your mind on little shit? Angie understands me, and Scratch got my back, so keep away from the fire. Burning desire, yo, we got that. Keep your feet out my shoes. A nigga like me done paid my dues. Keep my comb out your hair, unless you're about ready to take it there. Keep my name out your mouth until you got something worth talking about. Keep your hands to yourself, 'cause I belong to someone else. I've never been a stranger to struggle, gotta maintain my hustle. Used to let the anger bubble. These streets can bring mad danger and trouble, and I can do bad all by myself. Do me a favor, don't be concerned about my wealth. If you're one of my peeps, you're gonna know that. But if I ain't feeling you, player, my face is gonna show that. So keep your eyes off my pockets, don't be surprised if I cock it. Can't out slick a can of oil, you never spoil my profits. See how I'm flipping this here? Things are different this year. Ain't got no time to listen to niggas that be tripping this year. Cause and effect, I always get applause and respect when I